عسلامة ومرحبا بكم. ان شاء الله الناس الكل تكونوا بخير ولاباس. رجعت لكم اليوم في فيديو جديد. اول حاجه نخثني من وقتكم نصلوا على الحبيب مصطفى عليه افضل الصلاه والسلام. اليوم حبيت نعمل لكم فيديو خاص بالغساله نتاع الماعون. اللي عندهم غساله نتاع معون بالطبيعه، اللي ما عندوش ان شاء الله ربي ينوب عليه. باش نوريكم الطريقه كيفاش ننظف بها الغساله نتاع الماعون والا لافيسيل والا غساله الاطباق، كل واحد كيفاش يسماها. كيف ما شفتوا اول حاجه باش نبدا بها ناحيه المروحه اللوطانيه لهنا، باش نحي لها الفلتر نتاعها. كيف ما شفتوا سهله تطلع فيسع. شوفوا الفلتر نتاعها كيفاش هذه تفش من الماكله، راهو مش معناها شعر ولا حاجه، راهو هذيك تفش من الماكله. يعني نقولوا نحن كي تبقى حتى شهر من زمان ما تنظفش، هي نورمالمون شهر من زمان مثلا تنظفها والا 15 يوم تنظفها وتعبي لها الملح نتاعها. كما شفتوا نحيت الفلتر اللوطانيه والمروحه اللوطانيه، وتو باش نحي المروحه الفوقانيه. كيف ما شفتوها هذه المروحه الفوقانيه تخرج من هنا، لازمني نحيها من الحديده هذيك تو تشوفوها تو تهبط. وباش نوريكم طريقه سهله وبسيطه كيفاش تنظفوها. بالطبيعه تنظفوها تنظيف يدوي، ومن بعد باش ننظفوها بالبرودوي تو تشوفوها. طريقه سهله وبسيطه، وصدقوني الماكينه نتاعكم ترجع نظيفه على الاخر. انا بطبيعتي كل 15 يوم راني ننظفها، غير المره هذه خليتها تقريبا شهر. كيف ما شفتوا هذه المروحه الفوقانيه هاوني هبطتها طيحتها اللوطه باش هذوما زوز قطعتين راهم في بعضهم تو نحيهم تو تشوفوهم. الاكثريه المراوح، علاش المراوح نركزوا عليهم؟ خاطر هما اللي يهبطوا لنا الماء. المراوح هذوكم هما يدوروا ويرشوا لنا الماء في وسط الغساله. البارتي هذيا كيف ما شفتوها هذيا نحط فيها الملح اللي تدور، هذيا نحطوا فيها الملح. باش نخليها هذيك مسكره، ومن بعد يعني ما نسحقهاش باش ننظفها ولا حاجه، تنجموا راهو تنظفوها. كيف ما شفتوا هذوكم ما يخرجوش. باش نوريكم كيفاش ننظف المراوح، خاطر هذوكم اهم حاجه في الماكينه، هما اللي يرشوا لنا الماء في وسط الماكينه. كيف ما شفتوا هذه الماكينه قبل ما ننظفها، هذه قبل ما ننظفها كيف ما شفتوها هذايا من داخل كيفاش، وتو تشوفوها بالطبيعه نوريها لكم بعد ما ننظفها. لهنا باش نخلي الماكينه كيف ما شفتوا نحيتها هذه كيف ما شفتوا باش تشوفوا كل شيء على عينيكم. لهنا اول حاجه باش ننظفوا البلاصه نتاع الفلتر اللي تحط فيها الفلتر هذيك باش ننظفوها هي الاولانيه. لهنا عندي 40 غرام كربوناتو، يعني تقريبا ما يعادل مغرفتين كبار نتاع ماكله. مغرفتين نتاع ماكله كما شفتوا كربوناتو، نحطهم في البارتي هذيك بلاصه الفلتر اللي تحط فيها الفلتر، وباش نصب عليها لهنا هذايا الخل نتاع العنب. انتم تنجموا تستعملوا خل ابيض، خل عنب، خل تفاح، الموجود عندكم، المهم يكون نوع نتاع خل كيف ما شفتوا. وخليتك الخل والكربونات وهذوكم يتفاعلوا بالباهي في البلاصه نتاع الفلتر. خليتهم هكاكا لين ننظفك القطايع اللي نحيتهم من الماكينه، ومن بعد بالطبيعه باش تغسل الماكينه كامله. هذه الماكينه كيف ما شفتوها قبل ما تتنظف. لهنا باش نبدا ننظف المراوح والفلتر. كيف ما شفتوا نحي الفلتر ديجا تخرج هي سهله، راهي كيف ما شفتوها. شوفوا الفلتر لهنا وتو تشوفوها بعد التنظيف. المراوح خاطر ساعات يشدوا لنا هكا مثلا كعبه نتاع نعمه ولا حاجه، لازمنا نتاكدوا منهم اللي هما يهبطوا في الماء. كيف ما شفتوا نعبي الماء ونتستاها ونشوفك النقب هذوك نتاع الماء قاعدين يخرجوا في الماء ولا لا. اذا فيها نقبه مثلا ما تخرجش نشوفها شنو فيها، شنو مسكرها، وبالكيردون نجموا نخرجوها الحاجه هذيك، يعني مسكرت لنا النقب هذوك نتاع المراوح نجموا نخرجوها بالكيردون، يعني سهله من غير ما تقولوا راهي صعيبه ولا حاجه. لان ناخذ برودوي عادي نتاع الماعون نغسل بها المراوح هذوكم، نحاول نغسلهم من برا بالباهي بشكل كان فيها في زيوت ولا حاجه تتنحى. وبالطبيعه كيف ما قلت لكم نعبي بالماء ونشوفك النقب هذوكم نتاع المراوح يخدموا ولا. كيف ما شفتوا بالطريقه هذه شوفوهم لهنا هذوكم كلهم قاعدين يخدموا، يعني النقب هذوكم كلهم مسرحين امورهم واضحه. نتعدى للبارتي الثانيه، هذه البارتي اللوطانيه، يعني البارتي نتاع المروحه هذه هي اللوطانيه اللي تركب بجنب الفلتر. لهنا باش نشوفوا نتستاها. كيف ما تشوفوا النقب قاعدين يخرجوا في الماء نتاعها. كيف ما شفتوا نشوف اذا فما نقبه هكا ما تخرجش ماء ولا حاجه بالكيردون. فما وحده فيها كل قلب نتاع طماطم ولا كيفاش، باش نجيب كيردون ونحاول نخرجوا القلب هذاك. وبالطبيعه باش نتاكدوا اللي المروحه نتاعنا هذيك راهي نظيفه. كيف ما شفتوا لهنا نعاود نعبيها بالماء ونشوفهم النقب هذوكم يخدموا ولا. كيف ما شفتوا هذه لهنا بعد ما نظفتها وتو باش نتعدوا للفلتر. هذه اول حاجه هي البارتي اللي تركب فيها الفلتر، يعني نلبسوا لها الفلتر من اللوطه، لازمنا نغسلوها بالباهي. كيف ما شفتوا ما نخلوا فيها شيء. على فكره راهو تفش نتاع ماكله، راهو مش معناها صوف ولا حاجه. راهو ساعات كي تشوفوه مثلا حاجه بيضه هكا كل خيوط، راهو مش معناها راهي صوف ولا حاجه، مجيب الصوف للماكينه الماعون. لهنا باش ننظف الفلتر. كيف ما شفتوا هذه الفلتر نقربها لكم شوفوها كيفاش. ولهنا باش ننظفها. لهنا تنجموا الفلتر نتاعكم تنجموا تستعملوا لها بروسادون، يعني
شو اسمه هذيك الفوشه نتاع السنين ولا البروس نتاع السنين، هذيك تنجموا تستعملوها تنظفوا بها، تخصصوها خصيصا للفلتر هذيا وتنظفوا بها. انا ننظف عادي يعني بالحكاكه نتاع الماعون مش مشكل، تو تشوفوها تنظاف، ونظفتها بالبرودوي العادي نتاع الماعون. كيف ما شفتوا هذه الفلتر باش نعاود نزيد نعمل لها حكه اخرى باش نتاكد اللي هي نظيفه وما بقتش فيها لا تفشل حتى شيء. بالطبيعه من داخل ومن برا نغسلوها بالطريقه هذيا. كيف ما شفتوا طريقه سهله وبسيطه وتستحفظوا على ماكينتكم تبدا نظيفه. انا كيف ما قلت لكم خاطر بجايني ضياف لازمني ماكينه الماعون وماكينه الصابون لازمني نغسلهم بالباهي، خاطر باش نستعمل الماكينه باش نستعملها برشا في الايامات العاديه. كيف ما شفتوا هذيك الفلتر نظيفه. في الايامات العاديه ماكينه الماعون ما نستعملهاش برشا، نستعملها في الثلاث ايام نستعملها مره، خاطر تعرفوا ثلاثه من الناس ولا اربعه من الناس، اربع اشخاص يعني ما نستهلكوش برشا ماعون. كيف ما شفتوا هذه القصبه هذيك ولا الجعبه كيما نقولوا اللي تجيب الماء، اللي تعدي الماء من الشيشمه للمراوح. كيف ما شفتوا هذيك زاد نتاكدوا منها اللي هي مسرحه، لان كيف ما قلت لكم الماكينه نتاعي نستعملها تقريبا في الثلاث ايام مره باش تعبى بالماعون ونغسل بها. تو بما انه يعني جايني ضيوف ما شاء الله، جايني 5 من الناس، يعني بالماكينه لازمها في النهار تدور مرتين وثلاثه، وان شاء الله نكمل. كيف ما شفتوا لهنا خديت شويه برودوي باش نحك به الباب نتاع الماكينه لهنا خاطرو اينوكس. وبالطبيعه تو تشوفوا هذايا باش نوريكم لهنا نحكوا البارتي هذه زاد نتاع الماكينه بالبرودوي عادي، راهو برودوي نتاع الماعون. وبالطبيعه نحن باش نحطوا لها البرودوي نتاعها مخصص للماكينه نتاع الماعون، زاد باش نحطوا في الماكينه ونخليها تدور ساعتين و5، يعني درجه الحراره تكون عاليه 70 درجه، هذه اعلى درجه في الماكينه نتاع الماعون، وباش نخليها تدور. وتو تشوفوها من بعد ما تتغسل. هنا حاولت نحكها بالحكاكه نتاع الماعون يعني سبونتيكس كيف ما شفتوا باش نتاكد اللي هي يعني ماهيش مسخه برشا، كان فما حاجه تخرج كيما هكا بالحكين. وبالطبيعه من بعد باش نحط لها البرودوي نتاعها مخصص للماكينه وباش نخليها تدور في عقلها تتغسل تقريبا ساعتين هكاك، يعني نقولوا نحن في وسط هاك البرودوي هذاك. لهناك ما شفتوا نظفت البلاصه نتاع الفلتر كان فيها ترسبات ولا حاجه تبدا هكا كحوليه ولا حاجه كيما الخز هكا، بالطبيعه من الزيوت ومن مكسوس اللي يبدا في الماكله. انا بالنسبه لي شوفوا، بالنسبه لي ما نكذبش عليكم، الماعون راني نفرغ منه الماكله ونحاول نمسحه ببابي كويزين، راني ما نمسمسوش بالماء باش يعني نقولوا نحن ما نصرفوش برشا في الماء، نحاول نمسحه بالبابي كويزين ونحطه في الغساله، يعني من غير ما نبقى نغسله بالماء. لهنا كيف ما شفتوا ركبت الفلتر، ولهنا نركب المراوح كيف العاده نرجعهم كيف ما كانوا سايلين، راهم في ساعه يتنحوا وفي ساعه يركبوا. لهنا نتاكد من الفلتر نتاعي راكبه في بلاصتها كيف ما شفتوا، وركب المراوح الفوقانيه واللوطانيه هذيك نزيد نعاود ندورها سكر خاطر حليتها من بكري، حليتها شويه. ولهنا نركبوا المروحه الفوقانيه هذه باش نرجعها لبلاصتها. وبالطبيعه باش نحطوا البرودوي نتاع الماكينه ونخلوها تدور كيف ما قلت لكم على 70 درجه ونخليها تنظاف، ونوريكم يعني الشكل نتاعها النهائي بعد ما نضافت. تو تشوفوها من داخل. هذه ركبت المروحه الفوقانيه كيف ما شفتوا سهل التركيب نتاعها، فيها صعوبيه شوي في التنحيه نتاعها، ما في التركيب راهي سهله. كيف ما شفتوا هذيك المروحه الثانيه ركبتها. وتوا باش نجيب البرودوي لهنا التل اللوطاني هذاك اللي نحط فيه الطبقه والطناجر، حطيته فوق الرخامه. تو باش نركبوا نرجعوا لبلاصتو وباش نحطوا البرودوي. لهنا عندي البرودوي هذه فينيش هو مكتوب بالتركيه. بالنسبه ليا ما نستعملش التابلت نتاعو، نستعمل الفيري. وبالنسبه للبرودوي نتاع تنظيف الماكينه نستعملوا الفينيش، نستعملوا عادي. اما التنظيف نتاع الماعون ما نستعملوش خاطر ما عادش كيما قبل، ما عادش كاليتي كيما قبل، خياب بصراحه الكاليتي ماهيش كيما قبل. لهناك كيف ما شفتوا نحيتها الكارت من فوق وقلبتها كيف ما شفتوا على وجهها، وباش نسكر الماكينه ونخليها تدور كيف ما قلت لكم على 70 درجه. نحل تو الماكينه كيف ما شفتوا، نحلها وندورها على لهنا ساعتين و25 دقيقة لهنا على 70 درجة، ونخليها تدور في عقلها لين تكمل الدورة متاعها كاملة، يعني تكمل المدة هذيك متاع ساعتين و25 دقيقة. ومن بعد باش نوريكم الماكينة في الاخر كيفاش نضافت باش تشوفوها من داخل. وهذه الماكينة متاعي بعد ما كملت الدورة متاعها ساعتين و5. هذه البرودوي كيف ما شفتوا راهو يخرج ساهل خاطر محلول الغطاء متاعها. وهذه الماكينة كيف ما شفتوا بعد ما نضافت شوفوها ما شاء الله كيفاش رجعت اللون متاعها، صدقوني وترجع نظيفه مش نورمال. تنجموا راهو حتى في مره في الجمعه تنجموا تنظفوها بالطريقه هذه. المهم ما تكثروش عليها، والفايده تعبوا لها الملح نتاعها خاطر هذاك يعاون برشا باش الماكينه نتاعنا تتمسك الزيوت وما تبقاش متراكمه فيها. كيف ما شفتوا هذا الفيديو نتاع اليوم اللي هي كان استيوس ونصيحه
طريقة تنظيف ماكينة الماعون أو اللافيسيل ولا غسالة الأطباق. كيف ما شفتوا طريقة سهلة. غسالة الأطباق كل واحد كيفاش يسميها بطبيعه، كل واحد كيفاش اللهجة اللي يفهم بها ولا اللغة اللي يفهم بها. كيف ما شفتوا كانت طريقة سهلة وبسيطة، وهذه كيف ما قلت لكم طريقة تكون دورية، يعني من 15 يوم للشهر هكاكا. تستحفظوا على ماكينتكم نظيفة وتستحفظوا عليها تبدا هكا لحتى الريحة نتاعها بنينة، وفي نفس الوقت ما تخرج لكمش الماعون نتاعكم مشهب. كيف ما شفتوا طريقة سهلة وبسيطة، وان شاء الله بقدرة ربي كل مرة هكا نحاول نشارك معكم حاجة. ان شاء الله يا ربي الفيديو هذا يعجبكم واستفدتوا منه. نتقابلوا ان شاء الله في فيديو جديد وفي وصفات جديدة وفي اسس جديدة وفي نصايح جديدة، وفي امان الله.